أقوى من القبل. سالفتي يعني سالفة ايش كبرها وش عرضها، وين القى واحد هلا هلا اجا عمي، ماكو غيرك راح. هلا هلا هلا. قول. عم، احبلها احبلها، ما يعطيني اياها ابو. لا، ان شاء الله. احبلها، وديت عليه 10 مشيات ما اعطوني اياها يا عمي. لا، ان شاء الله مقضيه ما. حاجي لابوي يا عمي، راح اسولف، راح اجن. عشان اروح لابوك وحاجي. اي عمي، يا عم، رحم الله والديك، ماكو غيرك يحلها عمي. يا الله عم، سالفتك مقضيه منا. بس انت عم تحلها، بس انت. منا منا واقطع مهر ما عليك. رحم الله والديك عمي، يا هلا، راح اعرف عمي. شوف انه واحد ما حلت سالفتي. غير رايح لابوك اقول له على السالفه حتى نخطب لك. هسه شو ورطان ويا هذا المخبل ورحت علي، انا اروح لابوه واقول له بالسالفه كلها، لا يبي طلابه، شو اللي فيه انا؟ رسالة جابني بس لا هم طلابة. هلا. الله يساعدك أبو يابا، انا جايك بسالفه على خلف. ابشر. ابوي خلف يحب له وحده. ابويا ابني يحب. اي ابوي. يا يحب. ابويا. يحب له بنيه، لا ابن طلابه، ليش ما تخلينا نخطبها ليه ونفتك من هاي السالفه كلها؟ منين هاي؟ منين ابني؟ هاي بنيه منا من السلف، من عندنا من ربعنا. كم شي بعد؟ نروح نخطب الولد؟ يلا مشينا. يا الله. والله تعبت من الحوف، هسه لا انا شارد بالمرة ولا عم حالي سالفتي، يعني لا اسوي لهم طلاب ايش كبرها واشرد بالمرة واسوي لهم عمله. خلف ولك، خلف خلف. ها عمي، قول، بشرني. ابوك وافق على هالبنت تحبها. اللي حبهاني؟ اي، حضر يا روحك. الله يا حتى نخطب لك. الله، عرس. يلا. فرحان وكاشي، خلنا نخابر حبيبتي بدرية. الو، ها حبيبتي بدرية، شلونك؟ شخبارك؟ مشتاق لك، وش ابوي وافق على زواجنا، اريد اشوفنش بالقاع. بدرية يا بعد الروح والرية، سلمينا على حمدية. في بالروح هنا، بعد الروح هنا، تعاي حبيبتي بدرية، تعاي. شلونك؟ شخبارك؟ الحمد لله. ابوي وافق على زواجنا، تدرين لو لا؟ ما شو اسوي؟ روحي هاي حتى نجي نخطب. يلا رايح. يلا حبيبتي، قوم، يلا قوم قوم. حبيبي، راح اقول لك بشي. قولي حبيبتي بدرية، قولي. يا خلاف، مليت الصبر والصبر ملاني، ما يقبل حبيبي القلب ينساني. بويا حميد. ها ابويا. سقيت القاع؟ لا ابوي، ما سقيته. ليش ما سقيتها؟ ام دار، قوم افتح الباب. لا ابوي، ما بيحل. دقوم قوم قوم. يا اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. السلام، يا اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، يا هلا يا مرحبا يا مرحبا، تفضل. صبحكم الله بالخير. الله بالعافية. ابوي، اجيب لهم شاي. صار ابوي. لا مستريح، لا اجيب شاي، جايين بسالفه نريد نخلصها ونروح. شنو سالفتك؟ اعتبرها مقضيه. جايين نخطب بنتك بدرية لبنا خلف على سنة الله ورسوله. اهلا وسهلا، تدري هي بالبنيه يتيمه وابوها شرط علي شرط ما تنشاف الا ورا الملكي. نعم، موافقين على هذا الشرط، ما عندنا شيء. اعتبر ابويا البنيه لكم. قوم بويا خلف، حب عمك. بالمبارك. شكرا عمي. قلبي والطون اللي احبنها واللي اريد لها، خلنا نخابرها شوفنها. الو، ها حبيبتي بدرية، شلونك؟ كانت عمك مو قال الا ورا خطوبة يلا نتشاوف، يلا ارد اشوفنك. ها بدرية حبيبتي، ما طول عمك هسه ما موجود، يلا خلنا نشوفنك، ما راح نعرس. يا بدرية، طاق عمي طاق.